السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو بتاعنا النهارده مميز جدا وجميل جدا. هنعمل فيه حلاوة المولد بطريقة سهلة وبسيطة وبمقادير ان شاء الله تكون موجودة في مطبخك، وهقولك على المقادير بالكوباية وبالجرام، وبسيبها لك كمان مكتوبة في صندوق الوصف تحت الفيديو. وبنتكلم على المقادير بالتفصيل، ولو مش موجود عندك مكون ممكن تستغني عنه خالص او ممكن تستبدليه بايه. كل ده هنشوفه مع بعض في الفيديو علشان نعمل حلاوة المولد كده في البيت بطريقة سهلة وبسيطة، وكمان تكون حاجة نظيفة كده بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. وبمقادير بسيطة جدا هتعملي كمية كبيرة جدا، يعني كمان هتوفري كتير. شايفين الجمال ما شاء الله؟ يلا بينا نسمي الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. بس ياريت نتابع الفيديو للنهاية، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل فيديوهاتنا اول باول. ان شاء الله هتستفادوا منها. اول حاجة هنحضرها مع بعض هي السمسمية. انا بجيب معايا هنا نص كيلو من السمسم، يا اما تجيبيه ابيض وتحمصيه في البيت، يا اما تجيبيه متحمص. بس يا ريت لو هتجيبيه متحمص تجيبيه من مكان نظيف ومكان مضمون، علشان المتحمص اللي بيتباع بره اوقات بيبقى مش نظيف خالص. فيفضل طبعا تجيبيه ني وتحمصيه في البيت. طريقة تحميصه سهلة جدا، ما فيهاش تعب خالص. بتحطيه على نار هادية خالص في طاسة كده واسعة، مع التقليب المستمر بأي معلقة كده لحد ما ياخد اللون الجميل اللي انتوا شايفينه ده. بس اهم حاجة تكون النار هادية تماما. بعد كده باخد السمسم بتاعي وانخله بالمصفى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، علشان الشوائب اللي بتكون موجودة فيه، او لو ظهر قدامي كده اي طوبة اي حاجة مش كويسة بشيلها بالشكل ده. شايفين اللي بينزل منه؟ انا هنا بعاير لكم السمسم بالكوبايه علشان تشوفوا النص كيلو هيعمل معايا كام كوبايه. هو النص كيلو عمل معايا 4 كوبايات من مج الشاي الموجود عندنا في كل بيت ده. علشان لو انت عندك مثلا كميه كبيره وعايزه تعايري بالكوبايه هتعايري 4 كوبايات هيعملوا معاكي نص كيلو. شايفين؟ ده نص كيلو عمل معايا 4 كوبايات من المج ده، والمج ده اللي هنستخدمه في باقي المقادير كلها. يعني مج الشاي الموجود عندنا في كل بيت هو اللي هنستخدمه في باقي المقادير، او اي كوباية موجودة عندك استخدميها وهتوحديها بقى في باقي المقادير. انا معايا هنا برضو الحمص والفول السوداني هنعمله بنفس الطريقة، هنقيه من اي شوائب خالص. بس انا معايا كمية الحمص والفول السوداني ربع كيلو مش نص كيلو زي السمسم. انا قلت برضو اعمل شوية كده وشوية كده علشان نشكل العلبة بتاعتنا كلها. برضو الفول السوداني والحمص بنجيبهم من مقلة او بنجيبهم من مكان مضمون عشان يكون نظيف. انا بشتري الحمص اللي هو الكيس المغلف اللي بيكون انصاف ده ومتقشر جاهز ونظيف. اهم نقطة بقى معانا النهاردة ان احنا نحضر الادوات اللي احنا هنستخدمها قبل ما نبدأ في اي حاجة خالص. انا هنا معايا الصاج اللي هفرد فيه المكسرات بتاعتي او الحلويات بتاعتي، ومعايا السكينة الكبيرة او السطور ده، ومعايا معلقة خشب. دول هستخدمهم في فرد المكسرات بتاعتي. لازم ادهنهم كويس جدا بالزيت واحضرهم كده جنبي من قبل ما اعمل اي حاجة. تعالوا بقى نشوف المكونات بتاعتنا ونتكلم عليها بالتفصيل، وهنتكلم برضو عليها واحنا شغالين كده. انا معايا هنا تلت كوباية من المية، كوباية مليانة هرمية من السكر، نص كوباية من عسل الجلوكوز، وظرف من الفانيليا. طب هتقولولي عسل الجلوكوز مش موجود عندنا واحنا السنة اللي فاتت عملناه يا نونا من غير عسل الجلوكوز. هقولك ايوه، عسل الجلوكوز ده ممكن ترميه على جنب كده وما تستخدموهوش او تستخدمي مكانه عسل نحل. واحنا السنة اللي فاتت عملناه من غير اي اضافات خالص، يدوب بالسكر والمية، والنتيجة كانت مرضية جدا. هنتكلم برضو عن التفاصيل كده واحنا شغالين، وهتكلم عن اضافة العسل الجلوكوز مهمة ولا لا واحنا شغالين كده مع بعض. بحط بقى المكونات كلها بتاعتي كده في طاسة تكون غويطة كده او كبيرة شوية، وارفعها على نار متوسطة مايلة للهادية، واسيبها لما تبدأ تغلي، وابدأ اقلب فيها من النص بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. حاولي على قد ما تقدري تلم السكر كده من على الجوانب، ما تخلوهوش يركن كده على الجوانب وينشف معاكي، علشان الكراميل بتاعك او السكر بتاعك ما يسكرش. بقلب بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبسيبه لما يغلي تماما. طب اختبر الكراميل بتاعي والسكر بتاعي ازاي ان هو وصل للمرحله اللي انا عايزاها؟ بجيب معايا طبق فيه ميه ساقعه كده، واخد نقطه بسيطه من الكراميل بتاعي واحطه في الميه. لما ينزل ويعمل كوره كده ويقفش معايا بيكون كده جاهز معانا. لكن انا هنا لما جربت كانت لسه الكوره طريه كده وبتلزق في الايد، فكده لسه محتاج شويه.
بسيبه بقى على النار زي ما انتوا شايفين كده، مش بقلب فيه على طول، يدوب كده بلم الجوانب كل شوية بالشكل ده. لكن لما يوصل للشكل ده ويوصل للمرحلة دي كل شوية لازم نختبره، علشان مش عايزين الكراميل بتاعنا يكون جامد معانا او يكون معضم كده معانا. شايفين هي الكورة بتلم معايا بس لسه طرية. وخدي بالك نقطة مهمة كمان، ما تعمليش الخطوة دي وانت جنب البوتاجاز كده جنب حرارة النار، علشان هتسيح معاكي الكورة. طبعا هو بياخد على النار حوالي كده 5 دقايق 10 دقايق، يعني اقل من 10 دقايق. انا طبعا ما حسبتش الوقت بالظبط، بس طبعا انت في المرحلة دي واقفة جنبه كده مش بتسيبيه، عينك مش بتغفل عنه. انا هنا جبته لكم من قريب عشان تشوفوا الشكل اللي واضح قدامكم ده. عسل الجلوكوز بيساعد فيه ازاي بقى؟ احنا لما عملنا السنة اللي فاتت العسل بتاعنا او السكر بتاعنا من غير العسل الجلوكوز، كان لونه بدأ يصفر كده حاجة بسيطة زي الكراميل. لكن هنا لحد ما هو استوى تماما، شايفين الكرة هنا لمت معايا ونشفت كده، لما اجي اقطعها بتتقطع على طول، مش بتتمط معايا كده، بتتكسر معايا كده، خلاص كده جاهزة معايا. لحد ما وصل للمرحلة اللي انا عايزاها وهو لونه لسه شفاف وابيض زي ما هو. شايفين الكورة بتتقطع ازاي، مش بتمط معايا كده. طبعا انا خدتها ورحت بعيد عن حرارة البوتاجاز شوية، علشان طبعا السخونية بتسيحها معايا. في الوقت ده وفي المرحلة دي بنزل بالسمسم بتاعنا. السمسم لما احنا عيرناه بالكوباية حطيته في الطاسة وحطيته على نار هادية جدا زي الشمعة جنبي وانا بعمل الكراميل، علشان عايزينه يكون سخن او دافي معانا، علشان ما يقفش ساعة ما ننزله في الكراميل بتاعنا. لو هو بارد هينزل في الكراميل يقفش كده، وهيكون الطريقة بتاعته او الفرد بتاعه مش سهل بالنسبة لك. فانت حطيه جنبك كده على نار هادية جدا زي الشمعة. احنا مش عايزينه يتحمص ولا اي حاجة، يدوب كده يسخن معانا وننزله في الكراميل على طول، نديله تقليبة ونكون سريعين في اللحظة دي. يدوب تقليبة كده وبطفي النار على طول، يعني للحظة كده لثانية اديله تقليبة واروح طافية النار وشايلة الطاسة على طول، منزلها في الصاج بتاعنا اللي احنا دهنينه بزيت من الاول. طريقة الفرد بقى مهمة جدا. عشان نسوي السمسمية كويس جدا لازم نسويها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اي سكينة عريضة كده معاكي، اي معلقة تكون محملة شوية مش زي اللي معايا دي، عشان وانا بضغط بيها انكسرت بالشكل ده الحمد لله، يعني مفيش اي مشكلة. بس ايديكي احسن اداة هتستخدميها. يفضل طبعا تكوني لابسة حاجة تكون تحميكي من السخونية، لان الخليط في الوقت ده بيكون سخن جدا، ربنا يحفظنا يا رب من النار. فايديكي هي افضل طريقة او افضل حاجة هتساوي بيها الخليط بتاعك، بمساعدة اي بقى حاجة عريضة كده تكوني دهنها زيت من الاول، علشان تحفظي ايديكي شوية من السخونية، لان الخليط بيكون سخن جدا. لو مش هتستحملي السخونية يفضل بقى تستخدمي سكينة عريضة كده، اي معلقة اي سباتولا، حاجة تكون ناشفة كده وتدهنيها زيت وتفردي بالشكل اللي انت شفتوه ده. اي طريقة تانية للفرد شفتوها على اليوتيوب انا مش مسؤولة عنها. طريقة الفرد السنة اللي فاتت عملت معايا مشكلة، والحمد لله حلينا المشكلة واحنا شغالين في الفيديو مع بعض. تعالوا بقى نشوف بعد ما فردنا الخليط بتاعنا وسويناه كويس جدا، بنبدأ نقطعه على طول وهو لسه دافي، مش بنسيبه لما يبرد، علشان لو سبتيه هتلاقيه قفش معاكي. يعني هنا انا بقطعه وهو لسه دافي وهو لسه سخن وبرده جامد معايا، فيفضل طبعا وهو لسه سخن كده وانت يدوب سواتيه تبداي تمشي بخطوط كده على حسب الحجم اللي انت عايزاه. هنركنه على جنب بقى، وتعالوا نحضر خليط الكراميل بتاع الحمصية والفولية. طبعا الحمص والفول السوداني حطيتهم كل واحد في طاسة كده جنبي على نار هادية عشان يدفى معايا زي ما عملنا في السمسم. حضرت الكراميل واختبرت برضو الكراميل، خلاص كده بقى ناشف معايا وبيتكسر كده معايا. هاخد نص الخليط على الحمص والنص التاني على الفول السوداني، لان ده ربع كيلو وده ربع كيلو، محبش بقى اعمل كل واحد لوحده تاني. بعد كده بقلبه تقليبه على البوتاجاز وانا طافيه النار، وبنزله على طول في الصاج اللي احنا دهنينه زيت. طبعا الصاج دهنينه زيت، والمعلقه برضو او السكينه دهنينها زيت من قبل ما نحضر الخليط زي ما قلت لكم. بنسوي بقى، شايفين بيتسوى معايا بكل سهوله. بدام الآلة اللي انت بتستخدميها مدهونه زيت، اعرفي ان انت هتسوي بيها بكل سهوله من غير ما تغلبك، وهتساعدك جدا. شايفين بالشكل ده. حاولي على قد ما تقدري بقى ما تضغطيش بايديكي كتير، علشان طبعا الخليط بيكون سخن جدا. هي الآلة كده بتساعدك، ولما تبدأ تهدى شوية او تبرد شوية حاولي تظبطي بقى بايديكي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. شايفين
وضغطي كده علشان يتكبس كله مع بعضه وما يتفرفتش منك ويتفرول منك بعد كده. شايفين كده انا سويت الحمصية. هناخد برضو الفولية او السودانية نحطها في نفس الصاج، لان طبعا المقدار صغير، فاخدها على جنب كده من الصاج. هبدأ برضو اسويها كويس جدا بالمعلقة. طبعا انا جبت معلقة تانية دهنتها زيت، بس حسيت ان المعلقة مش بتساعدني زي السكينة الكبيرة دي. طبعا دهنها كلها زيت من كل جنب، وبحطها كده وبضغط عليها فبتساعدني شوية بدل ما بحط ايديا كتير على الخليط، لانه زي ما قلت لكم بيكون سخن جدا. بحطها كده وبضغط برضو بايديا، بتديني نفس النتيجة. يعني انت ممكن تجيبي طبق سلستين كده صغير وتدهنيه زيت وتضغطي بيه، هيساعدك برضو، هيكون زي السكينة اللي معايا دي. وبدل ما انت تستخدمي ايديكي كتير، يعني ايديكي كده مرة والحاجة اللي معاكي تساعدك برضو، عشان طبعا بيكون سخن جدا. شايفيني كنت خلاص يعني ايدي كلها احمرت. الحمد لله انها جت على قد كده. هو الموضوع سهل وبسيط، بس ايه، البيت بقى مش زي المصنع، ان هو مش بيبقى فيه ادوات كتير تساعدك او تخليكي تطلعي الحاجة زي المصنع بالظبط. بس احنا على قد ما نقدر بنحاول نعملها في البيت علشان تكون نظيفة وكمان نوفر. بصراحة يعني احنا كلفنا، اشترينا سوداني واشترينا حمص واشترينا سمسم. ولو حابة كمان تشتري العسل الجلوكوز او لو هتشتري السكر، هقولك التكلفة اللي انت هتكلفيها هتكون اقل بكتير من لما تشتري علبة الحلاوة. وطبعا علبة الحلاوة بيكون فيها طبعا عدد بسيط او كمية بسيطة، لكن ما شاء الله الكمية معايا طلعت كمية كبيرة جدا. يعني النص كيلو سمسم والربع كيلو حمص والربع كيلو سوداني طلع لي كمية ما شاء الله كبيرة جدا. انا بصراحة ما وزنتهاش، بس ما شاء الله كمية حلوة جدا. هنا بقى السمسم بعد ما سبته شوية، بعد ما خلصت الحمصية والفولية على طول طلعته كان بالشكل ده. شايفين الجمال؟ طبعا هو لسه ماسك شوية، بس لما تفرديه كده بعيد عن بعضه هينشف معاكي وهيكون بالجمال اللي انتوا شايفينه ده. شايفين ما شاء الله؟ شايفين بقى الكمية كلها على بعضها كمية حلوة جدا. يعني انت لو عدد اسرتك كبير هيكفيكي وزيادة كمان. شايفين ما شاء الله؟ لو حابة تعملي كمان نص كيلو من كل حاجة هيديكي كمية حلوة خالص، اكتر من العلبة حتى الكبيرة. يعني العلبة الكبيرة طبعا احنا عارفين سعرها بكام. الكمية اللي هتديكي اللي احنا عملناها دي هتديكي كمية كبيرة جدا. هنعمل كمان الملبن الاحمر بالسوداني، بس هنخليه في فيديو تاني عشان ما اطولش عليكم طبعا الفيديو اكتر من كده. انتظروا الفيديو ان شاء الله هينزل قريب على القناة. تعالوا بقى اوريكم السمسمية وهي بتتكسر كده ودايبة ذوبان، ما هيش قفشة كده ولا ناشفة ولا اي حاجة. شايفين الجمال ما شاء الله؟ انا هنا حبيت كده اغلف كل قطعة لوحدها، غلفتها بستريتش راب عادي خالص عشان ايه يدينا الشكل كده ان احنا شاريين علبة حلاوة ومكلفين يعني. بصراحة جميلة جدا، احلى من الجاهزة بكتير. الجاهزة اوقات بتبقى المكسرات مرطبة او مخزنة ومش طعمها حلو. اوقات كمان السكر بتاعها بيكون ناشف قوي جامد قوي على السنان. لا دي بصراحة مظبوطة جدا، جميلة جدا. طبعا المكسرات احنا محمصينها طازة، فطعمها خطير وريحتها اصلا واحنا بنحمصها كده بنعملها كده كانت جميلة جدا. طبعا المقادير بالكوباية وبالجرام هسيبها لك في صندوق الوصف تحت الفيديو. بنضغط على عنوان الفيديو مرة بيظهر لنا عرض المزيد، بنلاقي كل المقادير مكتوبة بالكوباية وبالجرام. اتبعي الخطوات بالظبط والطريقة بالظبط هيطلع معاكي ناجح جدا. الملبن الاحمر الجميل ده بالفول السوداني هنعمله ان شاء الله الفيديو اللي جاي. وبكده الفيديو بتاعنا هيكون خلص. اتمنى انه يكون عجبكم واتمنى ان انتوا تجربوه. ولو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل فيديوهاتنا اول باول. وما تنسوش تسيبولي تعليق صغير كده تحت الفيديو لانه بيفرحني وبيشجعني جدا. انتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.